السلام عليكم. اليوم حنا كنتواجدوا في منطقة او اقليم تارودانت. اش في الدوار يونس؟ دوار تيسال جماعة تيكوكا. تيسال. حنا دابا كنتواجدوا في دوار تيسال جماعة تيكوكا. اللهم بارك. راه جا واحد الدوار، اش غنقول لكم، راه الناس متضررة ولكن بقوة الخيرات اللي عندهم الحمد لله، فراه سبحان الله. ففي هذا الفيديو هذا غنوريكم بزاف ديال الخيرات وبزاف ديال شي حوايج عمركم ما شفتوها، بحال العيون ديال الماء اللي تزادوا، شجر التفاح، شجر القرقاع واللوز، وكذلك الشفرجل وبعض الضيعات الفلاحية اللي صغيرة. فبقاو معنا في هذا الفيديو وغتشوفوا كل شيء. غير ما تنساوش اي واحد كيشوف هذا الفيديو هذا يخلي واحد like ويدير abonner باش دائما نبقى نوصلوا لكم بحال هذه المعلومات. اللهم بارك. راه حنا دابا كنتواجدوا في الجبال، هذاك الجبل اللي كتشوفوا راه هو الهي، دوك الجبال راه هذوك هما النقطة الفاصلة ما بين تارودانت ومراكش. دابا انا كاين في مراكش وهذوك الجبال الهيه كاين تارودانت. فهاد الفيديو غنوريكم الخيرات ديال اقليم تارودانت، فبقاو معنا وما تنساوش ديروا واحد like و abonner باش دائما تشوفوا الجديد. فبقاو معنا. الثلج هذا راه عامر غير من ديك العين اللي كنا فيها في الاول، هو تقريبا العمق تاع هاد الشارج هذا هو باش كيسقوا الفلاحة وكيشربوا البهايم. الحمد لله العمق تاعو تقريبا في 100 متر تقريبا، كاينه 100 متر وفي الغرق 100 mètre carré كاينه تقريبا 3 متر في الغرق. اللهم بارك. شجر ديال القرقاع، اللهم بارك. الشجر ديال القرقاع تبارك الله كما كتشوفوا. الناس اللي كياكلوا القرقاع وما كيعرفوش منين كيجي، راه منين كيجي. وهذه هي القشرة ديالو الاولى، اللهم بارك. هي قرقاع هذه راه باقا جديدة وباقا فيها الزيت، اللهم بارك. هذه هي اللي كتكون فيها المنافع كثيرة الحمد لله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. شوفوا الماء من خارج من تحت الصخور، اللهم بارك. هذه عين خرجات من تحت الصخور، اللهم بارك. دول المنطقة داروا هذا ال tuyau هذا على قبل باش الماء ال tuyau حدونا فيها تقريبا واحد 75 سنتيم. شوفوا تبارك الله، ها هو الفرن من جاية. العوينة دائما جاية اخرى الحمد لله. يعني الماء تبارك الله تزاد وغادي تزاد الحمد لله، وغترجع المياه لمجاريها، اللهم بارك. يعني كاع دوك الحسابات وداك اللي كنا كنضربو داكشي كامل ما القدرة الالهية، ان الله فان قال شيئا كن فيكون. سبحان الله. انتم صالح للشرب وصالح لكل شيء تبارك الله. اش قال اخي يونس في هاد الدايرة تبارك الله سبحان الله. كيقولوا الناس الفرصة لما هنا راه سبحان الله العظيم. دابا الفلاحة دابا تزيد الحمد لله ياك. وبارد اخي ايوب، بارد بارد الحمد لله. لا تنزل ها المكان غادي. يعني دابا حنا كاين وسط الحجار وتحت الحجار باش نصوروا لكم هذا المشهد الرائع سبحان الله. يعني الماء ديال الشريف تبارك الله. ها؟ يا سلام مزيان اصاحبي. راه دابا سبحان الله راه مصفي. ما تبارك الله. عطينا المذاق ديال هذا الماء يونس، واش بحال سيدي علي، بحال باهية، بحال الماء ديال الروبيني؟ خفيف زوين، ما زوين. شوف با يونس، راه هاد الماء، راه هاد الماء واش ما كانش من قبل؟ لا لا، يعني كيف بحال اليوم. كاين. كاين ديما ديما. هو تزاد شوية فهمت؟ الحمد لله. يعني هاد العين دابا راه كانت ياك، ولكن بعد الزلزال الماء ولا كثير تبارك الله. وهاد الماء منين جاي؟ جاي من تحت الجبال. تحت الجبال وجاي وخارج. عاد شوف خاي يونس، نمشي لك التليفون. شوف تبارك الله العظمة ديال الله سبحانه وتعالى. هاد التيوره داروا غير هنايا باش هاد الماء غادي يستغلوه. ها. تيحدو هنا راه. تيحدو هنا. هاد الماء تبارك الله. يونس، صور صور الحجره، صور. بزاف دابا ديال الناس غيقول لك هاد الحجرة ديالاش، ولكن هاد الحجرة هادي غير الناس باش يعرفوا، حيت دابا في البادية الناس باقا عندك ديك العادة ديال الصابون بالفراكه وبالليل. فهنايا كيصبنوا في هنا الماء هنايا، يعني كيصبنوا حوايجهم هنايا وكيشلوا حوايجهم وكيبقاو يفركوا في الحجر، يعني يفركوا في الحجر ولا يفركوا في الشيتا بحال هكا، كيحطوا السروال هنايا ولا الجاكيطه وكيبقاو يفركوا وكيصبنوا هنا. الحمد لله. التوازن. كامل كيلعب. يعني باش خصك دوز، خصك دائما تكون شاد تنازل. دابا ما كنصور التنازل كيبان ليا ضعيف. تبارك الله، شوف تبارك الله الخيرات تاع سيدي ربي. هذاك اللعب ديال الصغر. ها العيون، ها خارجين وسط الجبل العيون، ها سبحان الله. ديال الفوق حنا دابا غنقدروا نوصلوا للجبال الفوق. عييت دابا. شوف سبحان الله في القدرة الإلهية. هذوك هما الجبال ما بين تارودانت ومراكش والحوز.